Yo السلام عليكم الاصدقاء، مرحبا بكم في ال part 3 ديال مول الحانوت. اليوم غتكون اخر حلقة ان شاء الله، واللي الهدف ديالنا فيها نكبروا الحانوت، يعني كبرنا من الحانوت ولينا هري او لا mini BIM، وغنحاولوا في هذه الحلقة هذه نخليو mini BIM يولي مرجان ولا شي حانوت اللي كبير، شي supermarché اللي كبير. لقيتوني عاد ساليت واحد الماتش ديال ال basket تما، كنت داير مع السيد هنايا في الجرده، ولكن ما جاش خوا بيا، صافي مشيت لعب basket تما. غتقولوا لي شكون هو هاد السيد؟ هاد السيد كنت خديت من عنده شي كريديات، خدام في البنكه. كيف ما كتشوفوا الفلوس الفوق راه عندي 500 الف دولار، يعني راه خديت كريديات بزاف ديال بصح، سنيت على شحال من حاجة وبقى شحال المحل شحال من نهار طلعت السمعة ديالي ولا ال clients عندي بزاف، وعندي لكم مفاجاة اللي غتعجبكم بزاف ديال بصح، وانا غادي دابا المحل نوريها لكم وغنبدا معكم حاجة بحاجة. اول حاجة كيف ما كتشوفوا اللي خدمت عندي 4 ديال الخدامة، نعرفكم عليهم. كاين هنايا جعفر الجلدة، وكاين خوه اللي هو هذا على القلده، كاين هنايا مروان العنطيز، وهذا السيد الجلالي المعدة. هادو هما الخدامة اللي عندي حاليا، خدمتهم بثمن معتبر. والداخل كيف ما كتشوفوا عبد اللطيف راكم عارفينه كاملين، باقي خدام عندنا. السيدة الجديدة اللي جات اللي هي هادي واللي سميتها خميسه، خميسه الله يعمرها دارتها، هي جات من البليده خدامه عندنا، داكشي كترزق الله، الله يسهل عليها. الحاجة الثانية اللي بغا نوريكم الاخوان واللي هو storage كيفاش ولا داير، هادي نوريكم من بعد شنو هي storage. كيف ما كتشوفوا راه عمرنا السلعة، حطينا فلوس صحيحه في السلعة وكبرناه. كيف ما كتشوفوا كان عندي storage حد قد، دابا راه ولا كبير storage كيف ما كتشوفوا. هذه الحاجة الثالثة اللي بغيت نوريكم ديال storage. والحاجة الرابعة اللي عليها الفيلم كامل اللي هو المتجر ديالنا، ولات فيه هذه المساحة كاملة، ما بقاش عندنا غير هاد القنيتات اللي هنايا. L'objectif ديالنا في هذه الحلقة هذه هو اننا غادي نحاولوا نزينوا المتجر كامل يولي متجر احترافي. غنحاول انني نبدل ليه اللوغو ديالو هنايا كيف ما كتشوفوا، دي غير سوبر ماركت، نبدل ليه السمية، نبدل ليه ال decoration، نقاد المتجر مزيان. وحاجه اخرى كنت شريت هاد الماكينة ديال المونادا اولا ديك ديال البيموات كتكون في الزنقة، يقدر ال client يجي يشري من هنايا، ولكن باقي ما عرفتش، باقي ما عمرتهاش. هادشي كامل غنستكشفوه اليوم مجموعين. وواحد السيد راه يلهيه كتعيط عليا الشي. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير. هادي كانت بغات تخدم عندي، كانت بغات تخدم عندي، قلت لها صافي راه عندي الناس خدامين، ما كنتيقش في اي واحد. نبداو الخدمة ديالنا الاخوان، وعلى بركة الله نقولوا بسم الله. هاد الماكينات هادو كنت شريتهم ما كان كثر عندي الضغط في المحل، هاد الجوج ما بقاوش كافيين. هادي كتخلي ال client انه يخلص راسو، كيجي كيدوز السلعة كيخلص هنايا وكيمشي بحالو، وهادي كتعبر السلعة زعما ديال ال client شحال من كيلو شرا. نبداو الاخوان نرتبوا. اللي اول حاجة غنديرو هاد القنات هادو، نحطوا القنات هنايا، نرتبوا داكشي اللي عندنا دابا اللي بلاتي. داك القنت داير بحال هكاك، هاد القنت هذا غيكون بحالو normalement، yep هادشي داير بحالو. نحطوا القنت الثاني هنايا كيف ما كتشوفوا، حطوا داكشي خاصو يكون هاد المرة حد قد، ما نحاولوا ما نخليوش décalage بيناتهم، ولا ونحاول كل بلاصة ندير فيها مثلا بلاصة الحليب، بلاصة الشوكولاط، بلاصة كل حاجة ندير لها بلاصة بوحدها. اول حاجة الاخوان اللي خاصنا نديرو، غنمشيو غادي نقادو السمية ديال المتجر ديالنا. نمشي لل PC عندي، كان واحد خلى ليا في التعليق خلي لكم هنايا، قال لي سميه الشكشباني. صافي بما انه التعليق ما قال لي شنو نسميه غير هذا هو التعليق الوحيد، داكشي علاش غادي ندير السمية ديالو. كنقول ليه شكرا على التعليق ديالك. نمشي فين نقدر نديرها، management، ها هي فين هي store name. Okay نتمنى يكون التعليق العربية كاين. وكيف ما كتشوفوا الاخوان العربية ما خداماش، ما نقدروش نديروها بالعربية، ولكن هادشي ما كيمنعناش، يعني غنديروها ب l'anglais ولا نسميه شاك. Okay نبدل ال clavier، شاك espace شاباني. والله الا تسميه عربانه شاك شاباني. وبالنسبة للون شنو هذا، نتحكم في ال text كيفاش بغيتو يكون، داكشي متقارب بعيد نخليه بحال هكا كيبان مزيان. ال background نقدر نبدل اللون ديالها ولا نخليه بحال هكا. بما اننا غادي نديرو store بحال مرجان، الخدامة عندنا كيلبسوا الزرق، فبطبيعه الحال غادي يكون داكشي زرق، فغنحاول نزرقو كلشي. السمية غتكون بالبيض، داكشي بحال مرجان صافي، داكشي ناضي. وحاليا بدلنا السمية، بدلنا اللون، وغنخرجوا نضربوا طليله على المتجر ديالنا كيفاش كيبان. غنبعد شوية، ندورو كاميرا داري ولا كيبان بحال شي pharmacie ولا. Okay مازال غنقادوه دابا، قادينا غير سميتو البلاكه، غنقادو داكشي الاخر فينا هو entrance position. المدخل ديال المتجر فين غنديروه؟ عندي حلول، يا اما نديروه هنايا ولا هنايا ولا هنايا. I think في الوسط غادي يكون حسن، ولكن اش من بلاصة، واش اليمين ولا اليسار؟ I think نديرو في اليمين، نبقى قريب لل storage احسن ليا، نخليه في اليمين او لا يسر، لا يسر غيكون داكشي مبدل. so نخليه في اليمين، احسن اختيار في اليمين. نحطو الفلوس. اخر حاجة اللي كاينه واللي كتبدل ليه style ديالو، هذا كيولي بحال القهوه، هذا كيولي بحال الحانوت، هذه قهوه، هذا store. هذا I think مزيان. الشاك شاباني اللوين تقاد راسو، البلاكه كيكون مقاد اللون ديالها. حاط هنايا الورد بلاصة البيكالات اللي بغى بلاصي. تخلي هذا الكحل وغنخرج نشوف داكشي كي جا برا. ودابا متاكد داكشي غيكون ناضي، تبارك الله. شوفوا شوفوا كيفاش ولا كيبان المتجر عندنا، داكشي هربان ديال بصح. الدخلة هي هادي، صافي داكشي مقاد. حاجة اخرى ما وريتهاش لكم هو انه هاد الباب كنقدر انني ندخل غير من هنايا storage نخرج، يعني ولا داكشي ملاصق، داكشي ولا قريب. كنت خديت عاوتاني هاد الكاميرا كانت حاضيه ليا المتجر لداخل. هاد ال baffle كنخدم فيه موسيقى لل client. وهادشي اللي وصلنا ليه حاليا من تطور. هاد الماكينة باقي ما عمرتهاش حاليا. حاجة اخرى اللي غادي ندير هو انني خاصني نصبغ المحل، يعني خاصني نمشي ناخذ كاع اللوان اللي كاينين ونجربوا احسن لون اللي غادي يجينا مع المحل ديالنا. ها هما paint، هادو هما اللوان اللي كاينين، كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا. غناخذوهم كاملين وغادي نشوفوا احسن اختيار اللي نقدروا نصبغوا به المحل ديالنا. غتكون لاحظتوا دابا علاش خديت بزاف ديال كريديات من البنكه وشحال خدمت شحال من نهار وانا كنجمع. كيف ما كتشوفوا داكشي غالي، يعني حبه سطل واحد ديال الصباغه ديال 200 دولار. يعني تخيل انت غتصبغ محل كامل شحال خاصك ديال الفلوس، راه ما يمكنش. so مازال كنقلبوا دابا على احسن واحد. okay، شحال شرينا؟ 28 من 28 اللي كاين I think. so نشريو الصبايغ ديالنا وعلى بركة الله. شحال ديال الفلوس؟ 5000 دولار. 5000 دولار كاملة مشات في الزبل. اش غندير بها؟ غادي نجرب احسن صباغه، يعني من 5000 دولار غادي ناخذ صباغه وحده اللي غادي نخليها في المحل. so بلاتي، خصني نحيد هذا، نقاد المدخل ديالي، نبقى ندخل على راحتي. حيد عليا هذا من الباب، حطو هنا، نقاد هادشي à part. يعني حاليا حنا سادين المتجر في فترة اصلاحات، كنقادو دابا داكشي اللي كاين. باش نصبغ خاصني نبقى مكليكي. okay، يعني كتصبغ وكيبقى عندك، كنسحب غتصبغ شوية غادي يتقادى لك. okay، هذا الموف كيف ما كتشوفوه هكا داير. حطوا سطال هنايا، غنجربوا كاع الصباغ كاملين. اش من اللون هذا؟ القهوي، قهوي. الموف اصلا ما نديروش حنايا، غير ضيعنا فيه فلوس، ما فكرتش في هذه. قهوي كيبان لا علاقه. حط عليا هذا هنا، مزيان، ما شريتش بزاف من اللون الاخرين. هذا الشيبي، الشيبي I think يكون شوية في الضو. صبغ لينا هذا هنايا. okay، هاد الشيبي شوية زوين. okay، نقدر نخليه هنا اولا بلاتي، اللي عجبوني نحطهم في هاد الجهة تنعزل بيناتهم من بعد. لا لا، بحالو ولكن بارد عليه شوية هذا. okay، كاين فرق، كاين فرق ولكن عيان. جوجكم تلاحوا في الزبل. هذا الموف لا، اصلا غادي ما نديروش، غنشوفو كي داير، نضيع فيه غير الوقت والجهد. حطك حدا خوتك تتلاح. هذا الموف احسن من هذا بعدا ولكن ما غنديروش. okay، هذا الزرق، الزرق غامق، نجربو هذا كيجا داكشي. لا، موف غامق بزاف قريب للزرق. شتا اخويا، سير بحالك. زيد، اش باقي هنا؟ البياض. oh là là، I think الابيض غادي يكون مزيان. oh là là، الابيض غيجي ناضي. الابيض الاخوان غادي يجي ناضي، اصلا كيبدا مضوي في المحل. حطو هنايا، ما لقيتش احسن. لا، كفاية الصباغ، درت الصباغ، الصباغ، درت الصباغ. لا لا لا، حطك هنايا. نجربوا اللوان الاخرين اللي بقاو. هادي خاصنا نهار باش نجربو. هذا I think ال gris غيكون مزيان تا هو. okay، نجربو وشويه. حطك هنايا، ماشي مشكل. حطو هنا، نعطيو فرصتو تا هو. الاحمر، oh là là، الاحمر I think زوين ولكن ما غاديش يجي في المتجر ديالي. تبان لكم متجر كامل احمر كي غادي يبان؟ مالي اخويا في السينما غادي الكريسماس. لا لا، ما غاديش الاحمر. اصلا المتجر خاصو يكون داكشي فيه مضوي. الاحمر كي غيبان؟ بان بحال شي بلاصة فين كيشطحوا دوك سميتهم في المسرح. خضر تا هو نفس الشيء. مالي عندي pharmacie. حيد، حط هذا هنا. حطو مع الاخرين، ما غاديش يجي. خاص اللوان فهمتي simple باردين يجيو مزيانين. الخضر هذا حتى هو ما غاديش يجي. غير نجربو حنايا البلاصتو كي غتجي. ناقص ناقص بزاف، حيد حط هذا تا هو. okay، شنو باقي لينا في اللون هنايا؟ الصفر، I think الصفر هو اللي دايرين هنايا، ما بحال واقيلا. شوفوش، ها هو نفسه. ها هيدا ليا. شوف عاوتاني اش باقي هنا، شي لون يكون زوين نمشيو نختاروه. هذا ازرق غامق مليل للسودان، حط غير هنايا صافي. دوك الثلاثة اللي سماهم انا نختار من بعد من بيناتهم زعما. حط هذا، شنو هو؟ حلو، جري حط هنايا. شوف، والو. okay، حط هذا هو. انا كركبته لوح، نجيب لك شي الاخر اللي باقي. okay، هذا الكحل I think غيكون مزيان. حل ليا كرطونتو. الكحل I think ما مزيانش، حيد عليه، ماشي كحل اصلا. okay، اش باقي هنا؟ هذا احمر. اوه، شري جوج حمرين ولا شنو؟ نقولش ليا هو نفسه. I think هذا اللون ديالو بحال الدم، غامق شوية، هو نفسه. هادي شريت داكشي مضوبل، لوح ليا ديك تما. هذا عندي منه، هذا عندي منه. I think صافي لقيت اللون اللي غندير في الحيط، ما نبقاش نضيع في الوقت. شريت شي حوايج مضوبلين. okay، باقي عندي هذا الزراق، الشيبي، الخضر. هادشي كاع غادي نبيعو صافي. نقدرش نبيع هادشي؟ throw open، نقدرش نبيعو. بلانش drop throw. Okay، نبيعو هادشي كامل. لا، لوحو في الزبل. بقى دابا معمر هي البلاصة هنا. بغا نشري matériel باش غنبدا الخدمه، نبدا نزوق، خاص يخوي عليا البلاصة هنا. لوح هادشي كامل. okay، ديك سطولة الصباغه اللي داخل نلوحهم وانا معاكم باش ما نطولش عليكم ال record. okay الاخوان، لحد داكشي كامل، خليت غير اللون الابيض. كيف ما كتشوفوا هادو هما اللوان كاملين اللي كاينين، شي وحدين ما درتهمش صافي ما عجبونيش، والابيض هو اللي عجبني، كيجي داكشي زوين مضوي. نوريكم كيفاش غادي يبان. okay، زيد صبغ صبغ هنايا. شحال باقي؟ او لا، okay، كيصبغ السطل بزاف ماشي غير شويه. okay، دابا خوا السطل. وا داكشي غيجي ناضي. المتجر اللي جا ابيض، ما اصلا هاد الصمطات، هاد البلينتات بايضين اللي هنا واللي هنا، صافي داكشي غيكون ناضي. حيد عليا، غنمشي نطلب شي سطوله. شحال صبغت هنايا؟ واحد، جوج، بحال قول خصني هنايا جوج، قول 17، نقولو غير 16، 16 نتيقو في الحدس ديالنا ولا كيقولو له، نديرو 16، 16. oh my god، 3000 دولار، ولكن شري شريها راه محتاجينها. okay، ناخدو 16 حبة ديال الصباغة البيضاء، I think كافية وغتشيط شي شوية I think. okay، نصبغ البلاصة هنا، نصبغ هادي حتى هي. نتمنى يشيط لينا شي حاجة صبغو بها. okay، غير شيط غير شيط، الا كانت هذيك تصبغ كاملة بمرة واحدة غير شيط، حيت مازال باغي نصبغ حتى الاخر storage، داكشي بان ناضي. okay، غير شيط، ثقوا فيا الدراري، صافي غير شيط لينا الصباغة، يعني ما غنضيعوش فيها. صبغ غير البلاصة حتى هي. okay، بلان تقادت لينا الصباغة. شوف، درنا هاد البلاصة كاملة بسطل واحد. بلان حط هادي هنايا، اري السطل الاخر. okay، دابا باقا ليا الارض حتى هي نقدر نبدلها. واحد الراس كيقول لي دير الارض حتى هي بيضة باش يجي داكشي ناضي، وواحد الراس كيقول لي لا خلي هذا الخشب ولا دير شي حاجة اخرى. المهم غادي نجربو سميتو دوك الحيوطه اولا الارضيات كاملين اللي متوفرين في المتجر كامل. نفس الحاجة كيف ما درنا مع الصباغه غنديرو مع الارض باش نحاولوا ناخذوا احسن حاجة كاينه، ولكن هاد المرة ما غنديرش نفس الغلط اللي درت قبيله. غنحاول انني ناخذ غير داكشي اللي غيقدر يعجبني، ماشي اي حاجة بانت ليا غنشريها. مثلا بحال قبيلة شريت دوك اللوان rose، mauve، خضر، حمر، لوان مشعشعين وشي حاجة بحال هكاك، لا ما غناخدهاش. واش كيفاش ولا كيبان هادشي؟ غير النص، شو كيفاش كان كيفاش ولا قبل وبعد. بلا عرفتي ولا كيبان المتجر professionnel، كيبان داكشي مضوي، داكشي ناضي، مبقاش كيبان صفر بحال هكا. فوق الخرقوم. باش ما نطولش عليكم، نحاول دغيا نصبغ المتجر كامل ونوريكم النتيجة كيفاش خرجت. واخر بلاصة هي هذه، وهذه هي النتيجة كيف كتشوفوا معايا. متجر ولا ابيض كامل، بقى غير الارض اللي مخسره غنقادها دابا. غنشوفوا واش نقدر نصبغ حتى storage حتى هو اذا كان ممكن. راه plan، okay نقدر نصبغ storage. plan plan plan. وكيف ما كتشوفوا الاخوان، ديك storage اللي بقاو كاملين تقريبا كفاونا نصبغوا ال storage كاملة، بقى خاصنا غير شي صبغ واحد ولا صبغ سطل واحد ولا شي جوج صافي، وغادي نكملوا storage. نعاودوا الترتيب ديال هادشي من بعد. حاليا اللي خاصنا نديروه هو الارضية. next step ديالنا غنشوفوا الارضيات اللي متوفرين عندنا ونختاروا احسن ارضية منهم.